السلام عليكم خوتي، صحة عيدكم. على بالي ما درتش فيديو في رمضان. اليوم عندنا vlog العلمة، راح نزورو المحل تاع DZ Informatique. معنا مجيد اكزاكس، عنده 12K، روحوا abonnez. شو abonnez واخوتي. معنا كوكو ما عنده chaîne YouTube. اليوم نروحوا للمحل à l'occasion، راح نشري portable، نروحوا نزوروهم و شوفوا les prix. شوفوا les prix وتسقسيو les prix، دوك نشوفوا ثم. وصلنا خاوتي العلمة، تشوفوا سان تي في. وخاوتي هنا وصلنا و DZ Informatique. هذا هو المحل تاعو. هاو فوق، دوك نتلاقاو هنا. ال review تاع ال Y7 Prime، قاعد نمونطيو في فيديو vlog دوك يعطيكم، وستناو ال review تاع ال Y7. تشاو.